جلول، مرحبا بك ثانية. بارك الله فيك. أترك المستمع الفاضل مع قصيدة شاب الراس، إحدى أروع القصائد للشاعر جيل جلول. شاب الراس وضوك تبيض اللحيا، ويا قلبي ما تلان في السقر مقام. سقري كله ضاع من بين يدي، وحتى كبري ضوك يمشي كي المنام. ما وجد تعوين نديه معايا، ولا سبك تعوين نلقاه القدام. سامح في فرضي المكتوب عليا، ونزعك في الضامنة لي بالتقسام. كل نهار يفوت محسوب عليا، وانا ساهي ما حسبت حساب ايام. وماشي واعد لاخر قيبي ديا، وكي نوصل نلقى ذنوبي كل عرام. ايا يا قلبي اجلس بين يديا، ويا يا قلبي نعيد عليك منام. تخيلني مرتاح في هذا الدنيا، وعايش متهني وما بيا تخمام. وعلى قفل اصبح الطايح في الوطية، بعد ان جسدي طاح وتهدوا العظام. حضروا ناسي قاع والحق قاشية، والحبيب اللي يزورني يخرج تمتام. راح ويجروا للطبيب وجاليا، وبعد فحصني قال غير على الأيام. وحتى واحد ما بقى يسمح فيا، وطمعوني نبرة وتتجدد الأعوام. واحد ماشي طامع يسبب ليا، والآخر باقيني نداوي في حمام. واحد قال دواه ذا عند الولية، واحد قال دواه ذا عند الولية، وواحد ثاني قال يشفيه الحجام. وانا يا من المرض درقوا عينيا، ومن الحمى تقرني في حمام. في ركنة مطروح ويرقوا فيا، ما نتحرك ما نطيق الرد سلام. وسهل ربي خف الموت عليا، وخرجت روحي من صدر كي خيط قيام. خرجت روحي مشات ما ترجع عليا، وبقى جسدي ما يرد لحد كلام. صبح وناسي من فراقي بكايا، وتقلب حوشي من الزقا والحال قيام. وياك ولادي بكاو بالدم عليا، وقالوا بعده مات للعين تنام. المعزوزي مسكين ما عارف حيا، يتكربع وسط النسا وجهه بسام. من حاله صديت في قلبي كيا، غير صغير على ثلاثة خصص عام. مالف غير مبان يده كليا، يقعد عندي اللعبة حتى نبان. ومع الخرجة ياك يتشلبط فيا، يبقيني نديه وانا يا خدام. وكي نرجع نلقاه يستنى فيا، وما نسلك من قصده غير اذا نام. وهارني صديت وفرقت الدنيا، وهذه الليلة يا وليدي وين تنام. وها راني صديت وفرقت الدنيا، وهذه الليلة يا وليدي وين تنام. وام ولادي رقات في وذني ليا، وكثر رقاها ياك فتت لي العظام. تبكي بكي كبال، وتبكي بكي هبال، وتنق عليا، ولو ما شدوها الروح وقعت وام. يا خدع مشيت بالجهد عليا، ما قلت على خير ما قلت السلام. غير البارح ياك ناديت عليا، وقلت لي كينا برا نروحوا للحمام. غير البارح ياك ضحكت عينيا، وقلت لينا ما زال نطمع في الحمام. غير البارح ياك ناديت عليا، وقلت لي كينا برا نروحوا للحمام. غير البارح ياك ضحكت عينيا، وقلت انا ما زال نطمع في الايام. وثرنتك خداع وتزلبح فيا، عيب عليك وعار هذا الشي وحرام. صبحت دمعي على خدودي جرايا، وصبح قلبي كيش شفيد اللحام. ويا خدع هديتني لمن بيا، واش تسال خليلتك في هذا العام. ويا خدع عليه صديت عليا، ويا خدع عليه تهدى لي ليتام. يا زهرة قلبي وقرة عيني، ويا عز الكبدة ويا ميرة الأريام. يا كم ضاري فيك نلقى العزمية، وقت الحزة قير بخيالك نقيام. وكنتي كل وردة في قلبي قيهية، وكنتي كل قمرة في ليلي فيك، كنتي كل قمرة في ليلي كي ظلام. وكنتي خير عشير في العشرة ليا، ويا عزي ما فيك شي حاجة تتلام. كنتي راحة بال وركيزة ليا، وكنتي شمس ربيع كي جوي قيام. وكنتي ما كنتي في الدنيا ليا، عمر اللي كنتيه ما يكفيه كلام. وياك نظري بيك عندك عقلية، واش صرا لك كيف خلطتي الكلام. خافي ربي لا تنوحيش عليا، ياك الموت محتمة مكان دوام. ما هي زهر نقول طاحت قيفية، وما هي مال نقول نتسلف غي عام. ما هي زهر نقول طاحت قيفية، ما هي مال نقول نتسلف غي عام. ما هي بيدي نقول نديك معايا، ولا هي بيدك تقسمي عني الايام. يا حولي نوصيك لا كنتي ليا، هذا الويقش لا تلوميهم بكلام. المعزوزين بقيه كيما عينيا، وبعد فراقي خايفه يا ضيت لام.
قد واحين يفيق ويقول لبايا قولي له ما زال في الخدمة خدام، وإذا حس وطول البكي عليا وري له تصويرتي يضحك وينام، ورانا متسامحين لو خيا ونطلب ربي يصبرك في هذا العام، ونطلب ربي ما يوريك بليا ونطلب ربي يحفظك من كل حرام، وراني راضيك ما دمتي حيا ورضي عني لا تحافيني بكلام، خليني نلهب ما صاير بيا وخليني نمشي مهني لا تخمام. جابوا لي قسال وتكلف بيا ويا حسرة هنم ألف بالحمام، على جسدي ما هدى فوقي حيا وقسني من راس حتى توصل لقدام، بعد قسني جاب لي كفني لياك وطيعة بيضة ما يساومها سوام. يا ذا الخلق عليها تتمسخر بيا ياك مالف كسوتي فيها الأكمام، ومالف صبات كاسي رجليا تهداني ليا حافي من لقدام، وين السروال ورقمج القربية وين الجيب اللي نمتن فيه صدام، نارج فيه رد ما رد عليا وثرنتان هي تلف عني الكلام. في الوقت المعلوم تجمع قاشية ما تسمع ضحكة ولا تخزر تبسام، ويا دلالي لا تعيد وش عليا مع الخرجة ما صار في خربة الأيتام، المعزوزي مسكين طايح في الوطية ولا من خاف عليه من كثرة الأقدام، وثرنته مخلوع ما فاهم حيا ما هو يبكي ذا الطفل ما هو بسام، غيري صح أحلاقنا يخرج فيا وأنا يا ملموم في كفني تلمام، يا ضيمين السوه بالحذرة فيا وخلوني نمشي الحال قصب الظلام، وما داروا البزوز بالبكي حذايا وما دارت بخدود هاميرة الريام، يا حسرة وصايتي والعقلية ويا حسرة على أختي زهرة الأيام، كل مجنون تنوض وتطيح عليا ومعرها ببكى ومقساها بكلام، يا جلول عليه تستشفى فيا ماني زوجة خاينة ما درت حرام. يا ندوب الله ذا الرد عليا ياك موالف ما تخليني نتلام، موالف عند الباب تتلفت ليا ومحلاك بنظرة ومحلاك بتبسام، وتسول لا ناقصتني شي حيا وباش الرد عليك يتلف لي الكلام، جيب الخضرة ولا تجيب زرودية ولا تنسى لا تاي لا تنسى لي دام، ولا كان جدي يسير للبز شوية وخبرني مرقاق دنا ولا طعام، وجيب حبيبة مسكتة في دك ليا وخلي ليا باه نمشي للحمام، ويا خدع اليوم ما سلت عليا ورحت مقطي ما بقيت ترد كلام، حرمت النعمام عنا ومعليا وبعدك حتى الضحك عني راها حرام، شوف الحالي شوف ما صاير بيا وشوف الدارك واش صاير في الايتام. شوف الحالي شوف ما صاير بيا وشوف الدارك واش صاير في الايتام، وها جلول عليه تستشفى فيا ياك عشرتك بالصفا ما درت حرام، موالف عند الباب تتلفت ليا ومحلاك بنظرة ومحلاك بتبسام، ويجوك ولاديش وارك جرايا ومكثرهم بزقا ومكثرهم بزحام، واحد طامع فيك تشري لحيا والاخر باقي يتبعك وانت خدام، وتتبسم وتروح تهداهم ليا هذا يبكي وذاك متزعف تمتام، ويا جلول اليوم ما سلت عليا ورحت ملمد لحديث ولا تبسام، ويا جلول عليه تستشفى فيا ماني زوجة خاينة ما درت حرام، خليت حوالك مليو حاليا وخليت الساعة وجيبك فيه صدام، وخليت تصاوير عندي محظية لو نخسر فيها تحطمني تحطام، يا ظالم الله غير رد عليا وخبرني كيفاش نعمل في ذا العام. يا سامع بالسيف ما خرجوا بيا كفني قي ربي ويحظى خيط قيام، خطفوني وهدا والفي في الوطية الوجه تقردش والشعر تبشم تبشام، رفدوني وخضعوا لمدينة بيا ولو تتبعني واش يوصل ليك كلام، واحد قال رخيص ما يسوى حيا والاخر قال ثمين مثلها ما يتسام، دخلوا القرابة وخرجوها بيا ووصلوا سيد الشيخ دخلوا باحترام، حطوني قدامهم فوق الوطية وللقبلة داروا الصفورة الامام، كي كبر صلى وبالسر عليا وبهجت ليا زمعتي بعد السلام.